السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الفيديو ان شاء الله غادي نصايبو لي غروندور دونك التتمة ديال فيزيك ستاتيستيك اي 6. دونك غادي نهضروا اليوم ان شاء الله على لي غروندور تيرموديناميك اون فونكسيون دو فاكتور دو فيرمي. دونك غادي نهضروا على بوتونسييل شيميك، غادي نهضروا على نومبر ان، غادي نهضروا على لينيرجي. دونك وفي الاخر ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا دي زابليكاسيون ا تي ايكال 0 بور هاد لي غروندور. دونك الطلبه افون دو كومونتي نبغي نقول لكم باش انكم ان شاء الله تعاونونا باش اننا يعني نشروا القناه انها توصل لاكبر عدد. انا الحاجه الوحيده اللي بغيت هي ان هذه القناه توصل لجميع الطلبه اللي كاينين معنا اللي دايرين ماتيريال متفقين، باسكو كاين بزاف ديال الطلبه كيقول لي راه ما كانش بالنسبه لهاد الدروس اللي قدمنا في الانسان، كيقول لك راه ما كناش في خبارنا. دونك نتوما حاولوا الطلبه باش ان كلشي يكون باش يعني الا درنا واحد الانطلاقه يعني نديروها كاملين خطره واحده متفقين باش يعني يكون استفاده ونمشيو دقه دقه مع لي كور وهادشي اللي كاين. دونك نبداو على بركه الله. دونك عندنا لي غروندور تيرموديناميك اون فونكسيون ديال فاكتور دو فيرمي. دونك الدراري هذا ولا فاكتور دونك لو فاكتور دو فيرمي كنا حسبناه لقيناه هو 1 سور ليكسبونسي ديال بيتا جا ناقص ني ولا ناقص اف. دونك سا ديبون هادي. دونك هادي كتكون اف A t égale à 0 K ou que c'est le potentiel chimique à t différent de 0 K. متفقين؟ دونك الدراري غادي نشوفو لو غران بوتونسيال. دونك لو غران بوتونسيال سوا اون دونك شنو قال لك اوميغا كتساوي لنا هي ناقص كا بي تي لوغ دو زد جي. متفقين؟ يعني هذه هي الديفينيسيون ديالو. دونك حنايا شنو كنعرفو على هاد زد جي؟ دونك راه حنا كنا حسبناها هي بي د الالفا في زد الالفا. دونك يعني هذا راه الجداء متفقين، واحد السيري ديال الملتيبليكاسيون. دونك لا ملتيبليكاسيون ملي كتكون داخل ديال لوغ دونك كتقدر تحولها لواحد لا سوماسيون. دونك تو سامبلومون جي ناقص كا بي تي متفقين. دونك واحد زائد اكسبونس ديال ناقص بيتا ود الالفا ناقص ني. متفقين؟ دونك شنو كتجينا اوميغا كتساوي لنا هي لا سوم دو الفا اوميغا د الفا. دونك ها هي هاد لا سوم غتخرجو غتسمي هذا هو هاد الاوميغا د الالفا. متفقين؟ افيك هاد اوميغا د الالفا كتساوي ناقص كا بي تي في اللوغ ديال واحد زائد اكسبونسي ديال ناقص بيتا تا كداكداشي. دابا بغينا حنا اكسبريميو هاد البوتونسيال شيميك اون فونكسيون ديال اف د الالفا. دونك شوفوا عندي واحد السويت ساهله. دونك عندي واحد العمليه 1 سور اكسبونسيال ديال اكس زائد واحد كتساوي لنا هي 1 ناقص 1 سور 1 اكسبونسيال ديال ناقص اكس زائد واحد. دونك شوف معايا هادي باش تاكد منها راه ساهله. دونك غادي تضرب هادي هنايا وغتضرب هادي هنايا، الواحد يمشي مع الواحد تلقى الاكسبونسيال ديال ناقص اكس على اكسبونسيال ديال ناقص اكس زائد واحد. دونك غادي تطيح فيها هي هادي انا. دونك كنجي نكومباري هادي مع هادي. دونك شوف معايا هنا انا خاصني هاد اوميغا د الالفا نخرجها اون فونكسيون ديال اف د الالفا. صافي متفقين؟ دونك عندي هي هادي عادي. دونك غادي ناخذ هادي لديك الجهه وغادي نجيبها لهادي هنايا عادي. دونك وشنو نعرف انا على هادي انسيغ. دونك هنايا خصنا نعوض هذيك الاكس بديك ناقص بيتا اكسبونسيال ديال الفا ناقص ني وغادي نطيح في الغلاصه. متفقين؟ دونك شوف شنو درنا هنايا جاتنا اوميغا كتساوي لنا كدا كدا كداشي. دونك انا عندي الغرض دي يلا. دونك هذه هي الاكس. دونك اكس هي بيتا ود الالفا ناقص ني. متفقين؟ دونك عندي واحد مقسوم على واحد زائد اكسبونسيال نعوضها باش بواحد ناقص ان سو اكسبونسيال ديال اكس زائد واحد. شنو قلنا هادي هنا راه زائد واحد. شنو قلنا على هادي؟ هاد الترم هذا شنو هو هذا؟ فين هو هاد الترم هذا؟ شنو هو اف دو الفا. دونك شنو غتجينا اوميغا كتساوي لنا هي كا بي تي لا سوم دو الفا نتاع اللوغ ديال واحد ناقص اف دو الفا تو سامبلومون. دونك دابا ندوزو نهضرو على لو نومبر موين دي بارتيكول ان. دونك ديك الساعه الخطره اللي فاتت بقينا دحالنا واحد شويه البيرتورباسيون ما بين جوج حويجات. دونك حنا غنصحوهم دابا راه قلنا حنا غلطنا فيهم. دونك عندنا لو نومبر موين دي بارتيكول ان شحال كتساوي لنا وهذا هو لا بروبابيليتي باش ان شي حاجه باش ان واحد لا بارتيكول توجد لنا فواحد. دونك لو نومبر هو لا سوم ديال هاد لي ديال بحال دابا كنقولوا لا فالور موين، يعني عندك هما لي زيتا ديالك شحال هي البروبابيليتي ولا شحال النسبه باش يمكن يتواجد. دونك باش كتحسبها كتجيك هنايا هذا كتكون عندك لينيرجي كيكون معطيك هادشي كدير ابليكاسيون اما كتجيك بحال 0.6 0.2. متفقين؟ دونك هادشي اللي كاين.
دونك غتجينا هي هادي. دونك بوغ لينيرجي، دونك شحال هي الانرجي راه كنا عرفناها قبيله، او شحال كتساوي لنا. دونك غتجينا هي لا سوم دو الفا نتاع او د الالفا في لا بروبابيليتي عادي. دونك كتجينا هي او د اف د الفا. متفقين؟ دونك الدراري دابا غادي نشوفو واحد لو شونجمون، واحد لو باساج من واحد ليطا ديال شي حاجه ديسكري لواحد الحاجه اللي هي كونتيني. متفقين؟ le passe du cas A هي discontinué vers le cas continu. دونك الدراري باش نتفقوا نشوفوا بعدا شي واحد الملاحظه راه عندنا هنايا في الدفتر فاش كتبتها. دونك عندنا بعدا شي واحد الاكسبرسيون. دونك واحد لوتر جراندور اللي هو فين كنتي اللي هو دونك لونتروبي. دونك لونتروبي حتى هي راه عندنا واحد ليكسبرسيون. دونك شي خطره جاي نصايبوه. دونك عندنا شوف معايا الدراري، ملي كيكون عندنا واحد لا بارتيكول في واحد لو فوليوم. دونك الدراري الا كان داك لو فوليوم في كيمشي لنا لانفيني، دونك هادوك لي ميكرو ايتا شنو يوقع ليها؟ كيتقاربوا مع بعضياتهم حتى كيشكلوا لنا شي حاجه اللي كتسمى كونتيني. دونك اون نو بو با ديستينغي اونتر سي نيفو. متفقين؟ دونك هادي الا كان عندك واحد لا بارتيكول في واحد ليليمون اللي صغير كيكونوا متفارقين باين كل حاجه في بلاصه. مي الا كان داك لو فوليوم كبير، دونك دوك لي زيتا كيتقاربوا مع بعضياتهم الى درجه انه يمكن لك تعتبرهم انهم شنو، انهم متماسكين مع بعضياتهم. متفقين؟ دونك الفكره هي ان هاد لا سوماسيون تاع الالفا كتحول لنا لهاد لانتيغرال في دي دو او. دي دو او هي لا دونسيتي في لا برو في دي دو او. متفقين؟ دونك احنا نمشيو نشوفو داكشي كيفاش واقع له باش غادي نحسبو ان شاء الله. دونك قال لك passe du cas discontinu vers le cas continu. دونك عندنا واحد لو غاز دو فيرميون contenu dans un volume très grand. دونك الدراري ملي كنقولوا هاد الفوليوم très grand يعني راه الا شديتي غير واحد سنتيمتر على واحد سنتيمتر ولا واحد جوج سنتيمتر على جوج سنتيمتر حطيتي فيه واحد لا فيرمي واحد الالكترون، دونك هذيك البلاصه راه يمكن لك تعتبرها انفيني. علاش؟ حيتاش ماشي تقول لانفيني يعني فوليوم كبير بزاف، يعني كل حاجه بارابور شي حاجه. متفقين؟ يعني بحال دابا حنا نقولوا عندنا واحد البلاصه واسعه، واش الا لحت فيها حجره صغيره هي الا جبت بحال نقولوا شي كاميو كبير ولا شي يعني كل مقام مقال. يعني فاش كيكون عندي واحد لا بارتيكول صغيره بزاف راه تكفيني انه يكون عندي غير واحد الفوليوم قد هكا وراه تعتبرو انفيني. متفقين؟ افيك دي دو سي لا دي. دونك عندنا لانتيغرال قلنا كتحول دونك هاد لا سوماسيون تاع الفا كتحولنا لهاد لانتيغرال دي دو او فوا دي دو افيك دي دو سي لا دونسيتي دو ميكروزيتا ايون واحد لينيرجي اونتر او اي او بليس دي دو. دونك كنا شفناها في الاي 5. دونك عندنا دي دو كتساوي لنا هي جي. دونك هادي ما كناش كنهضروا عليها باسكو كنا كنهضروها في لوكا كلاسيك. متفقين؟ دونك هاد جي في دي دو اوميغا سور اش في الدوغري دو ليبرتي. دونك عندنا لو فوليوم دو ليسباس دو فاز مقسوم على الاش هي كونستون دو بلانك اللي كتريبريزونتي لنا واحد لا سيلول، واحد الحجم اللي كيتعاود باش يشكل لنا داك ليسباس كامل. متفقين؟ افيك جي كنسميوها لا دوغري دو ديجينيريسونس. دونك هادي راه كترجع لنا لداكشي ديال الكوانتيك، يعني ما عندهاش علاقه بالكلاسيك. كتساوي لنا هي 2 s plus 1 افيك هاد الاس هو لو سبين. متفقين؟ بوغ ان فيرميون دون ان فوليوم. دونك شنو عندنا الدراري؟ دونك حنا كنهضروا هنايا على ابسط حاجه. متفقين؟ عندنا بي اكس بي او كاري كتساوي هي بي اكس او كاري بلس بي ايكغيك او كاري بلس بي زد او كاري. دونك انا كنهضر في 3 ديمونسيون. دونك غير باش نبغي نحسب هاد دي دو تجيني ساهله. دونك تجيني جي دي د اكس دي د ايكغيك دي د زد. دونك راني هضرت على واحد ليليمون ديال الفوليوم. دونك هادو الا جيت انتيغريت تعطينا في فينيشن. وهاد دي بي اكس دي بي دي ايكغيك دي بي زد تجينا هي 4 بي كاري دي بي. دونك هادي منين جبتها؟ باسكو عندي هاد ليكواسيون ديالاش ديال سفير. متفقين؟ دونك افيك قالك جي سي لو فاكتور دو ديجينيريسونس دو دو او سبين دو فيرمي. متفقين؟ دونك هنا كنهضر على واحد لو غاز بارفي. دونك او شنو كتساوي لنا بي او كاري سور 12. متفقين؟ دونك دابا انا خاصني انا عندي دي بي
انا دابا راه عندي دي بي في دي بي متفقين. دونك راه خاصني نغوبريزونطي هاد لي بي اون فونكسيون ديال لينيرجي. دونك انا عندي بور واحد الغاز بارفي، دونك هادي هي اللي كتغير من اكزرسيس لاكزرسيس. شي خطرات كيحط لك في 2 ديمونسيون، شي خطره كيحط لك في الان ديمونسيون، شي خطره كيحط لك في 3 ديمونسيون، شي خطره كيحط لك سيلندر سفير. دونك سا ديبون كل خطره متفقين. دونك عندنا او كتساوي بي او كاري سور دوزيام. دونك انا خاصني بي كاري هي هادي، وعاد فين غادي نجي ندير الديريفي. دونك جوج بي دي بي كتساوي هي دوزيام دي دي او. دونك الام مع جوج مع جوج كتمشي لنا. دونك انا خاصني غير دي بي ها هي. دونك غتجينا هي ام في دي او سيغ البي افيك البي هي لا راسين تاع دوزيام في الام متفقين عادي. دونك انا خاصني نحسب هاد دي او متفقين اون فونكسيون ديال لينيرجي او باسكو هي اللي غتعاون. دونك غتجينا دي او فوا دي او فوا دي دو او متفقين. دونك غتجيني هي جي في كدا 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 شي عادي تعوض. دونك هنايا عادي يعني مازال مكمل مكاينش كاع مشكل متفقين. دونك راه مدرتش والو. دونك غير هاد لينيرجي هادي يعني سامبليفيت بواحد الوحده على جوج ها هي. دونك هاني سامبليفيت يعني حيت هادي مع هادي كامله بقات لي هادي اس واحد على جوج. دونك الام ها هي عادي. دونك هنايا الاختلاف اللي درت عندي هنايا واحد دوزيام على بويسونس ان دومي عندي غا ام. دونك هاد ربعة غادي نخلي جوج هنايا وجوج نضربها في ام باش تجيني دوزيام على بويسونس تروا دومي. هاد الانرجي نخرجها وحدها متفقين مقسومة على اش تروا. دونك غتجينا هي هادي في دي تروا. دونك انا شنو غادي نجي غادي نسامبليفي غتجيني غادي هادي كتكلنا واحد لا كونستون كاملة نعوضها بواحد ا. دونك غتجينا او على بويسونس ان دومي في دي ام متفقين. دونك دابا غادي نهضرو على لو نومبر دو بارتيكول وعلى لينيرجي ا تا ايكال زيرو. دونك عندنا لو غاز دو فيرمي ا تا ايكال زيرو كا. دونك اف دو الفا شنو كتساوي لنا اما زيرو ولا واحد متفقين. دونك راه كنا هضرنا على هاد القضيه في لي فيديو. دونك قلنا الا كان عندنا لينيرجي كبر من لو نيفو دونك الا كانت عندنا لينيرجي ديال واحد لينيرجي كبر من بوتونسييل شيميك اللي هو او اف. دونك هذيك شحال كتكون كتساوي لنا زيرو. والا كانت عندنا لينيرجي صغر من او اف دونك لا بروبابيليتي واحد. دونك بور لو نومبر دي بارتيكول ان شحال كتساوي لنا هي هادي. دونك هاد لا سوماسيون كنعوضها من زيرو لانفيني دي او تاع دي او. دونك حنايا شنو عندنا هنايا بور تي ايكال زيرو مكاينش لانفيني. دونك حد ديك او اف هو لو نيفو اللي يقدر يعمر شي لاخر كلشي خاوي متفقين. دونك داكشي اللي كنا كنقولو هنايا. دونك حد هنايا حد هذا هو الماكسيموم شي حاجه اخرى مكايناش. دونك غتجينا سيدي دي او عادي كدا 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 هادشي يعني ريبريزونطي. دونك غتجيني هي هادي ا اكسبونونسي واحد على جوج دي او. دونك شنو كنعرف انايا على هادي ندير الانتيغرال عادي. دونك غتجيني هي 3 او اف على بويسونس 3 دومي نعوض هداك الشيء ونديرو لانفيرس جوج على 3 ا او اف متفقين انرجي دو فيرمي عادي. دونك الا بغيت نخرج الانرجي دو فيرمي ساهله. دونك شنو غتجيني جوج 3 ان مقسومه على جوج ا كلشي على بويسونس جوج على 3 وانا خرجت الانرجي دو فيرمي متفقين. من بعد كيقول لك لامبيسيون دو فيرمي. دونك هادو الدراري غير سو فورم دي رولاسيون صافي. دونك شنو كنعرف انايا لينرجي دو فيرمي كتساوي لنا هي بي او كاري سور دوزيام. دونك انا خاصني بي كاري. دونك تو سامبلومون تعوض تخرجها نيشان. دونك الدراري لاحظوا معايا هنايا شنو هما الملاحظات الاساسيين. ان هاد لامبيسيون باش كتعلق لنا بلا دونسيتي ان سور متفقين ما كتعلقش بشي حاجه اخرى. وحتى هنايا كتعلق لنا لا دونسيتي. دونك لا دونسيتي الكترونيك ولا دونسيتي دي فيرمي. ولا علاش حيت هاد الا راه فيها واحد الفي. دونك غتجينا شي حاجه ان لا في. دونك هادي هي دونسيتي صافي متفقين. دونك شحال ما كانت هاد لا دونسيتي كبيره شحال ما هاد لو نيفو دو فيرمي كيكون معلي بزاف وشحال ما كانت هاديك الاخرى كتكون صغيره متفقين. دونك شحال ما كانت عندنا لا دونسيتي. هو عندي واحد الاكزومبل غادي نشوفوه. دونك قبل ما ندوزو لهداك الشيء الاخر هو عندنا واحد الاكزومبل هنايا. دونك عندي واحد 3 دونك لو نيفو دي فيرمي نو ديبون كو دو لا دونسيتي. دونك هادي اللي كنا كنهضروا عليها ان على في. دونك عندنا هاد لي ميتال عندنا الليثيوم عندنا هاد الصوديوم عندنا هاد الكالسيوم. دونك عندك ان كتساوي لنا ان على في متفقين. دونك شوفوا معايا هنايا ملي لا دونسيتي كبرت شوف لي نيفو دو فيرمي قداش عاود فنشوف انايا ملي الاخر. دونك شنو كنلاحظوا مع حد لا دونسيتي كتصغر ولو نيفو دو فيرمي كيهبط متفقين. دونك غادي نهضروا دونك على لا فيتاس دو فيرمي. دونك هاد لا فيتاس دو فيرمي حتى هي مزويانه. دونك شنو كنعرفوا بي كتساوي لنا ام في. دونك في اف كتساوي لنا بي عادي متفقين. دونك حتى هي كديبون. دونك الدراري هنا كاين واحد الملاحظه اتا ايكال زيرو شنو تنعرف
شنو تعرف أ تي إيكال زيرو. دونك في لاسبي كلاسيك ملي لا طومبيراتور كتكون كتساوي زيرو دونك كلشي واقف متفقين، يعني مكاينش الحركة. مي أنا عطاتني هاد الفي ار عطاتني واحد لا فالور، واللي بالنسبة للكويفر أ تي إيكال زيرو الموفمون دي زيليكترون وشوف شحال 1.57 فوا 10 على بويسونس 6. دونك لي زيليكترون سون animés du grand vitesse, environ du 10 à la puissance 4 fois plus grand que la vitesse moyenne de molécules d'un gaz, l'azote AT ordinaire. Donc même si AT égale à 0 راه عندنا واحد لا فيتاس ديال لي زيليكترون اللي سريعه بزاف، وهذا هو يعني هذا هو كما كنقولوا كونترانت ديال لا فيزيك كوانتيك، يعني لي في كوانتيك هنا كيبان الوحش الكمومي ولا الشبح الكمومي. متفقين؟ دونك دابا ندوزو باش نحسبوا الانرجي عادي. دونك او كتساوي لنا حتى هي نفس الشغيلات. دونك هاد لا بروبابيل هاد شنو سميتو هاد لا سوماسيون كتحولنا لانتيغرال من زيرو لانفيني. دونك حنايا شنو قلنا انتيغرال زيرو، دونك حدي حط او اف، دونك غتجيني عادي. دونك انا نعوض بهاد لا كونستون، دونك غتجيني كدا هادشي نشوف. دونك هذا كيساوي لنا واحد. متفقين؟ أ إيكال زيرو. دونك او غتجينا هي هادي جي في فوا دو بي فوا دوزيام 3 على جوج سيغ اش. دونك كتجينا لانتيغرال صافي بسيط. دونك كتجينا 3 على جوج كدا هادشي. دونك هادي انتيغرال ديالها شنو هو 5 على جوج، وضرب لنا هنايا في جوج على 5. متفقين؟ دونك تجي كتسيدي هنا جوج في جوج هي 4 مقسومة على 5 عادي. دونك الدراري هنا كيقول لك لو بروفيسور جي بريفير باش ان الناس يعني اكسبريمي لنا لينيرجي اون فونكسيون دو نومبر ان. متفقين؟ عادي. دونك غتمشي دير لنا هاديك لو نومبر ان غتجيبوه عادي، غتحط ليكسبرسيون ديالو حتى هو غطيح فهاد لا غولاسيون. متفقين؟ دونك غتجيك هي 3 على 5 في الان في الاو اف، باسكو راه الان شي حاجة اون فونكسيون هي لينيرجي اون فونكسيون ديال 3 على 2. متفقين؟ دونك شوفوا لي كانت شي ملاحظه ولا شي حاجه اخرى نصايبوها. دونك غادي نهضروا دابا على طومبيراتور دو فيرمي، ومن بعد ان شاء الله ندوزو باش دونك لا طومبيراتور دو فيرمي. دونك الدراري لا طومبيراتور دو فيرمي تو سامبلومون هي لا طومبيراتور اللي كدير لنا الحدود ولا لي فرونتيير ما بين ليتود كلاسيك و ليتود كوانتيك. متفقين؟ دونك الا كانت عندنا لا طومبيراتور، دونك قلنا لا طومبيراتور دو فيرمي هي لا طومبيراتور اللي كتفصلنا ما بين ليتود كلاسيك و ليتود كوانتيك. دونك الا كانت لا طومبيراتور صغر من تي ديال فيرمي، دونك راه كنابليكيو ليتود ليتود كوانتيك ولا تريتمون كوانتيك. مي سينون الا كانت عندنا طومبيراتور كبر من تي ديال فيرمي، دونك راه كتابليكي ليتود كلاسيك. دونك الدراري عندنا اف كتساوي لنا كابي كابي في تيتا اف ولا تي دو اف. دونك تي دو اف شنو هي او اف سور كابي. دونك عندك ليكسبرسيون ديالها تعوضها. دونك اكزامبل ديال الهيليوم، دونك لا طومبيراتور فيها دونك هي 2.7 كيلفين. دونك الدراري ملي كنهضروا على هاد لو غاز دو فيرمي ا تي ديفيرونت زيرو، دونك راه خاصكم تحطوا في بالكم ان تي راه تمشي زيرو. متفقين؟ دونك الدراري غادي نخليو هاد الفيديو الجايه. تبارك الله عليكم، بالتوفيق للجميع.